السلام عليكم اخوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله اليوم غادي نتكلموا على لو جورنال كونطابل. غادي نحاول انني نشرحه بواحد الطريقه اللي هي جد بسيطه. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتفهموه مزيان. الا كان عندكم اي تساؤل خلوه لي في لي كومونتير باش ان شاء الله نخدم عليهم المره الجايه. مرحبا بكم، نبداو على بركه الله. غنبداو بلا ديفينيسيون ديال لو جورنال. Le journal est un document comptable qui enregistre de façon continue toutes les opérations économiques effectuées par l'entreprise au cours d'une période souvent appelée exercice, à partir des pièces justificatives aux documents de base. Les opérations sont enregistrées dans l'ordre chronologique. هنايا لو جورنال وهو واحد الوثيقة اللي كتمكننا من تسجيل جميع العمليات اللي كتقوم بها واحد الشركة في واحد البيريود محدد. وهاد العمليات ما يمكن لينا نسجلوها الا الا كانت عندنا يعني دي بياس جوستيفيكاتيف، واحد الوثيقه كتبت لنا بان هاد لوبيراسيون حقا دازت في الواقع، عاد كنسجلوها. يعني الا ما كانش هذيك الوثيقه ما عندناش الحق اننا نديرو هاد التسجيل. غادي ندوزو البارت الثانيه، اشنو كيخصنا باش نسجلو هاد لوبيراسيون في الجورنال، او بطريقه اخرى اشنو هما المكونات ديال هذاك لو جورنال اولا ديال ديك لوبيراسيون اللي بينا نكتبو. خاص تكون فيها لا دات ديال لوبيراسيون، خاص تكون فيها لو كود ولا النيميرو دو كونت سي لا ميم شوز، خاص يكون لانتيتولي دو كونت يعني السميه ديال هذيك لوبيراسيون، خاص تكون فيها ليبيلي ديال لوبيراسيون يعني في التحت اشنا هي هذيك لوبيراسيون، وخاص يكون فيها لو مونطون يعني بشحال دازت هذيك لوبيراسيون. غادي ندوزو للبريزونطاسيون باش تفهموا اكثر. عندنا النيميرو 30 كتكون في البلان كونطابل بيان سور، وكيكون حداها l'intitulé de compte. La date bien sûr ضرورية. ليبيلي يعني اشنا هي هاد لوبيراسيون. او توتال او لا سوم، يعني قلنا النيميرو دو كونت، l'intitulé de compte, la date, ليبيلي et la somme. ندوزو للبرانسيب دو بارتي دوبل والعلاقة ديالو مع لو جورنال. في لو جورنال ضروري ما غادي نحتاجو اننا نطبقو هاد لو برانسيب. علاش؟ حيتاش في الاخير باش كنديرو لو توتال خاص يكون عندنا لو ميم توتال ديال لو ديبي وديال لو كريدي. يعني الا كان هاد لو توتال هاد لي توتو بجوج ما مقادينش، حنا غير كنخربقو في لا كونطابيليتي ديالنا وديك لونجسترومون اللي درنا فيها شي خلل. دونك خاصنا نحترموا هاد لو برانسيب، هو اللي كيخلينا العمليه ديال لونجسترومون تكون مقاده وصحيحه 100%. Pour respecter le principe de la partie double, chaque écriture doit être équilibrée. يعني هاد لو برانسيب هادشي اللي كيقول لك يعني لو مونطون ديال الديبي خاصو يكون équilibré المونطون ديال الكريدي، و لو توتال لي توتaux de bas de page doivent être reportés en note de la page suivante ou en fin de journal afin de contrôler l'égalité. يعني خاصهم يكونوا في الاخر دوك لو توتو اللي كنجمعوا ديال الديبي كيساووا لو توتو اللي كنجمعوا ديال الكريدي. هذه من جهه. دابا غادي ندوز لكم لواحد ليكزيرسيس غادي نخليكم تخدموه، يعني وقفوا الفيديو وحاولوا انكم تخدموه باش ندوزو الحل ديالو مع الشرح ان شاء الله. غادي نبداو لا كوريكسيون ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا جاوبتوا عليه اولا درتوا على الاقل محاوله. انا غادي نحاول نشرح لكم لي زوبيراسيون مزيان، كنتمنى انكم تركزوا معايا ولا ما فهمتوش شي حاجه كما قلت لكم طرحوا التساؤلات ديالكم وغادي نختموا ونعاودوا ان شاء الله دي زيكزيرسيس باش تفهموا اكثر واكثر. غنبداو بالاوبيراسيون الاولى اللي دازت في لو 11 Le 11-3, ils vendent des produits finis au Maroc pour 55 000 dirhams à raison de 10% par espèce, 30% par chèque bancaire et le reste à crédit. هاد la société باعت
المنتوج النهائي ديالها غير في المغرب ب55,000 درهم. وشنو دارت؟ تخلصات في 10% يعني شيك كاش، وتخلصات في 30% باغ شيك بانكير، 30% شداتها شيك، وداكشي اللي بقى كريدي بينها هي والفليو ديالها. لوبيراسيون كدوز بحال هكا، نديرو بيان سور لا دات اي كنديرو لي كونط اللي يعني عندنا ديبيتاو عندنا ولو كونط اللي كريدي تاعنا. بالنسبه لي كونط اللي ديبيتاو عندنا لاكيس، قلنا بان دخلت عندنا 10% 10% ديال اش؟ ديال هذيك 55,000 درهم. دونك غادي نشدو 55,000 درهم نضربوها في 10% غتعطينا 5,500. 30% باغ شيك بانكير، يعني فين دخلت عندنا هاد الفلوس؟ دخلت عندنا لا بنك ديالنا. دونك غادي نديرو 30% نضربوها 55,000 درهم وغادي تعطينا 16,500. كنقول ديالنا يعني كنعتبروا راسنا حنا هي لا سوسيتي اللي كنهضروا عليها. بهذه الطريقه غادي تفهموا اكثر وغادي تركزوا اكثر. يعني دائما بقاو تعتبروا راسكم نتوما هما دوك لا سوسيتي اللي خدامين عليها في التمرين. بقى لينا الكريدي. كيفاش غادي نحسبوا هاد الكريدي؟ غادي نشدوا هذيك 55,000 درهم، غادي نقصوا منها 5,500 وغادي نعاودوا نقصوا من داك المونطو اللي بقى لينا 16,500، غتبقى لينا 33,000 درهم. غادي نكريديتيو فون دو برودوي فيني، يعني هاد لي برودوي فيني صافي خرجوا من عندنا، ما غاديش يبقاو ديالنا، عطيناهم للكليان. غادي نكريديتوها بداك المونطو باش بعنا، غادي تنقصوا منه حتى شي حاجه من المونطو باش بعنا باش كتخرج السلعه. غندوزو لوبيراسيون الاخرى. Le 18.3, il a acheté des marchandises premières, des matières premières, pardon. Il a acheté des matières premières du groupe A pour 22 000 dirhams, à raison de 50% à crédit, 30% par chèque bancaire et le reste par espèce. يعني هاد الشركة عاوتاني شرات لو ماتيغ بروميير. الماتيغ بروميير هي باش كتخدم، لا ماتيغ بروميير كتشدها وكتعاود تخدم عليها، تزيد عليها شي حوايج باش تخرج لنا هذاك البرودوي فيني. شراتها ب22,000 درهم، غتخلص 50% يعني غيبقى 50% غتبقى كريدي، و30% ادوز باغ شيك بانكير، يعني نعطوهم شيك بانكير فيه 30% ديال هذيك 22,000 درهم، ولو غيست غادي نعطيو ليهم اسبيس يعني كاش. لوبيراسيون غدوز بحال هكا. ما نساوش بيان سور لا دات لي بيلي، يعني كما قلت لكم في الاول جميع المكونات خصها تكون باش تكون الكتابه صحيحه. قلنا باننا شرينا الماتيغ بروميير، دونك غادي تدخل عندنا ديك الماتيغ بروميير الشركه ديالنا، غادي ندخلوها في لو كونط 61 21 واحد، واللي هي غادي تكون بنو مونطون توتال يعني 22,000. قلنا باننا غادي نخلصوا 50% تبقى كريدي، يعني ما غنخلصوهاش دابا، هي دوز في لو فورنيسور هي 11,000 درهم. غادي نعطو واحد لو شيك بانكير ب 30%، يعني 22,000 درهم ب 30% غتعطينا 6,600. علاش درنا هنا لا بنك ما درناش الشيك؟ بالنسبه للناس اللي ما فاهمينش، يعني الفلوس منين غادي تخرج؟ غتخرج من لا بنك. بالنسبه لو غيست غادي نخلصوه اسبيس كما درنا في المره الاولى. في لوبيراسيون الاولى غنشدو 22,000 نقسم منها 11,000 نقسم منها 6,600 غتبقى عندنا 4,400. ندوزو لوبيراسيون الاخرى اللي دازت لو 19. Et l'encaisse des commissions pour 18 000 dirhams par chèque bancaire. هاد السيد شد لي كوميسيون، يعني دخلت عندنا لي كوميسيون باغ شيك بانكير. يعني كيفاش دوز هاد لوبيراسيون؟ دخلت عندنا الفلوس لا بنك، ها هي الفلوس دازت في لا بنك في لو كونط 51 41. باغ كونطخ غادي نديرو كوميسيون ايكوتاج غوسي، يعني هاد لو كوميسيون دخلو عندنا حنايا يعني 71 272 لو مونطو رابح. دوزو لوبيراسيون الثانيه. في لو 22/3 il encaissait le loyer d'un appartement effectué à l'exploitation pour 3,000 dirhams par chèque postal. يعني شدينا الكرا ديال واحد لابارتمون، وهاد الكرا ديال لابارتمون تخلص لنا بان شيك بوستال.
هنا غادي مادام قالوا لكم شيك بوستال دونك غادي يدخل لي شيك بوستون كونط ديال لي شيك بوستون 51 46. وبالنسبه للكرا بيان سور غادي ندخلو في لوكاسيون دي فيغ روسي هي 71 271. يعني هاد لا سوسيتي كتستافد من هاد الكرا ماشي هي اللي كتخلص الكرا. بالنسبه لو 23 لو كليون دو لوبيراسيون نيميرو 1 يعني الكليان ديال لوبيراسيون الاولى لو رامبورسي 70% de sa créance par chèque bancaire. خلص لينا داك الكريدي اللي عليه 70% ديال الكريدي اللي عليه بواحد الشيك بانكير. نرجع معكم باش تعرفوا التوتال. بقى عليه 33,000 درهم. إن بقات عليه 33,000 درهم. سمحوا لي 33,000 درهم غادي نضربوها في 70%. غتعطينا 23,100. يعني خلص 70% من داك الكريدي اللي باقي ليه. شحال يبقى ليه؟ بقى ليه 9,900 هي اللي باقي عليه كريدي. ما ذكروهاش لينا دونك ما غاديش ندخلوها في لوبيراسيون. في لو 25/3 il rembourse par chèque bancaire la moitié de la dette envers le fournisseur. يعني 25 في الشهر اعطينا الفورنيسور ديالنا نص ديال داكشي اللي كيتسنى. نرجعوا عاوتاني لوبيراسيون نيميرو 2. لوبيراسيون نيميرو 2 هي هادي. الفورنيسور كان كيتسنى 11,000 درهم. غادي تضربوها في 50% حيت قال لكم لا مواتي، يعني غتضربوها في 50% ولا تقسموها على جوج غادي تعطيكم 5,500. غادي ديبيتيو الفورنيسور حيت عطيناه هذيك الفلوس وغادي تكريديتيو لا بنك حيت خلصناه من لا بنك باغ شيك بانكير. لوبيراسيون ديال لو 27/3 الى شد دي بتي اوتياج بور 600 درهم اون اسبيس. شرا شي تخربيقات باش كيخدموا ب 600 درهم من لاكيس سهله. بتي اوتياج راه باينه غادي تلوحك ديريكت للكونط اجا دي بتي اوتياج اي بتي ايكيبمون 600 درهم باش ديبيتا وغادي تخرج الفلوس من لاكيس غادي تكريديتيها ب 600 درهم. بالنسبه لوبيراسيون ديال لو 28/3 فيها بزاف ديال لي زوبيراسيون دار بزاف ديال لي زوبيراسيون ولكن كلهم ساهلين. il paye par chèque bancaire des salaires d'un montant de 8,000 dirhams. خلص لي سالير ديالو ب 8,000 درهم لي سالاريي. une prime d'assurance d'un montant de 3,500 dirhams. خلص l'assurance ديالو 3,500 درهم. des intérêts des emprunts bancaires de 700 dirhams. خلص لي زانتيغي ديال لا بنك 700 درهم. et une amende fiscale de 900 درهم. واحد لاموند فيسكال يعني كتسالو الدوله شي ضريبه ولا شي حاجه ب 900 درهم. لي زوبيراسيون ليكريتور كدوز بحال هكا يعني كتمشي اوبيراسيون باغ اوبيراسيون. دوزنا سالير لي سالير يعني فين يدخلوا ريمينيراسيون بيرسونيل. خلصنا لي سالاريي ديالنا كاينه في الكونط 61 71. une prime d'assurance d'un montant de 3,500. خلصنا l'assurance prime d'assurance 61 34. les intérêts des empreintes bancaires les intérêts des empreintes راه باينين 63 11. bien sûr كل حاجه مع المونطو ديالها. بالنسبه لي زاموند فيسكال تاهي بيناليتي اموند فيسكال 900 درهم. هادشي كامل منين خرجوا من لا بنك. il paye par chèque bancaire شيك بانكير يعني غادي اشنو نديرو غنجمعوا هذاك التوتال 8000 درهم 3500 700 900 غتعطينا 13100.
هكا كداز لوبيراسيون. كنتمنى انني نكون وصلت لكم المعلومه وشرحت لكم مزيان. السلام عليكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.